سامعها. انا عايز ارجع غني تاني، انا عايز ارجع غني. السيطرة التلعبة الأولانية دي رهيبة. توجع؟ الناس دي بتاعتك بجد خالص. حد مش عارف يستعمل صح ولا بس حد مش متقنها المفروض بقى يعني جسمك كده ياخد يعني كده يتخانق انت عليه مره بكره بس كلهم تاني مش يعني مثلا مين هيزيد انا مكانها يا ابني بص لا مش عارف. الله ينور. قعدت مثلا 10 دقايق تسلم ايدك يا باشا. ده بس كده ديمو حاجة صغيرة حلوة جدا. الرقبة كده انت ما جربتش ظهرك بقى؟ اه طبعا. صح؟ طبعا. وداني تيست بقى صغير بعد ما نخلص كده هوريك حاجة صغيرة.